هنا خوتي مزيان. انا جاي نشوف انايا هاد اللعبة ديال العيد والصلاة الله الا بوحديتها. واش بنادم خدام مثلا ب5000 درهم و6000 درهم وتيقول لك ان العيد ما قادرش انه يوفر لولادو، وهداك اللي خدام مسكين ب2000 درهم شنو غنقولو عليه؟ ولا 3000 درهم شنو غنقولو عليه؟ هداك اللي خدام مثلا غير ب1500 درهم ولا 1800 درهم، هادو راه كاينين، هادو راه الواقع، ماشي زعما هذا ولا هذا، راه الواقع. يعني راه كاين اللي خدام غير ب1500 درهم، 2000 درهم، كيدير هاد العيد هذا خصو يخدم واحد 3 شهور ولا 4 شهور باش يلاه وما يقيسش هاديك الفلوس ديالو كاع في خطرة، ما يقيسهاش اللي بغا باش يكمل باش يجيب العيد هو هذاك. اما زعما باش غادي تقول لي انه يجيبو هو خدام ويصرف على الدار ويدير ويدير ويدير، ما غتجيبوش. تلقى حولية صغيرة ولا تلقى بواحد 2000 و واحد 2500 درهم، 2600 درهم. دابا هذا غادي يجيب بنادم 2000 اللي خدام 1800 درهم ولا 2000 درهم، غادي يجيب حولي اللي غيديرو هو وولادو، راه مستحيل، مستحيل انه تقول لي انه يجيب واحد الحولي اللي غادي، ما يمكنش. واخا تعيا ما يطير بنادم، واخا يعيا ما يطيب، واخا يعيا ما يخدم، واخا يعيا ما تيشوف بنادم تيخدم les pédales في الخاوي كما تيقولو، واخا يدير اللي يدير.